مقدمة. يتناول الكتاب القصير التالي بعض جوانب حسن الخلق بطريقة مبسطة حتى يتمكن الأطفال من فهمها والعمل بها بسهولة. إن تطبيق الدروس التي تمت مناقشتها سيساعد المسلم على تحقيق حسن الخلق. فوفقاً للحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2003، نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن أثقل شيء في ميزان يوم القيامة هو حسن الخلق، وهي إحدى صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. لذلك فإن من الواجب على جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليصلوا إلى الأخلاق الحميدة. الغضب في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2020، نصح النبي محمد صلى الله عليه وسلم مرارا وتكرارا بعدم الغضب. من المهم للمسلمين التحكم في غضبهم، حيث تحدث العديد من الخطايا والجرائم عندما يغضب الناس. كلما غضب المسلم يجب أن يتوقف عن الكلام حتى يهدأ، لأن الكلمات التي تقال في الغضب يمكن أن تؤدي إلى المتاعب والندم. وقد ورد هذا النصح في حديث موجود في كتاب الأدب المفرد للإمام البخاري رقم 245. يجب على المسلم الغاضب أن يغير وضع جسده حتى لا يؤذي أحدا عندما يغضب. على سبيل المثال، إذا كان واقفا فعليه الجلوس حتى يهدأ. وقد ورد هذا النصح في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4782. من المهم الابتعاد عن الموقف والشخص الذي يغضب المسلم قبل أن يفعل شيئا يؤدي إلى المتاعب. كلما غضب الإنسان اشتد غضبه، فينبغي للمسلم أن يغسل وجهه بالماء البارد ليهدأ، أو أفضل من ذلك أن يتوضأ. وقد ورد ذلك في حديث سنن أبي داود رقم 4784. ومن المهم للمسلم أن يتحكم في غضبه، لأن التصرف أو الكلام عند الغضب يؤدي إلى المتاعب للجميع. التكبر في سورة لقمان الآية 18 من القرآن الكريم يحذر الله تعالى المسلمين من التكبر: ولا تصعروا خدك للناس ولا تمشوا في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. هذا عندما يعتقد شخص ما أنه أفضل من الآخرين لأنه يمتلك شيئا لا يمتلكه الآخرون، مثل المزيد من المال أو سيارة أجمل. الشخص المتكبر يرفض أيضا الحقيقة عندما يخبره شخص ما بذلك لأنه يعتقد أنه يعرف أفضل. يجب ألا يتكبر المسلم أبدا على أي شيء يمتلكه، لأن كل ما يمتلكه مثل السيارة الجميلة قد خلقه الله تعالى وأعطاه له. لذا فإن المالك الحقيقي هو الله تعالى. أن تتكبر على شيء ينتمي إلى الله تعالى فهذا أمر سخيف ولن يؤدي إلا إلى غضب الله تعالى. إذا تصرف شخص ما بغطرسة فقد يأخذ الله تعالى ما لديه ويعطيه لشخص آخر. يجب على المسلم أن يتذكر هذا دائما، وبدلا من أن يكون متكبرا يجب أن يشكر الله تعالى على إعطائه هذا الشيء. أفضل طريقة للقيام بذلك هي استخدام الشيء بشكل صحيح وفقا لأوامر الله تعالى. المصاعب: لقد ضمن القرآن الكريم أن المسلم سوف يواجه المصاعب طيلة حياته، لذا يجب على المسلم أن لا يقلق بشأن مواجهة المشاكل، بل عليه أن يركز على طاعة الله تعالى في كل موقف، وذلك بالقيام بما أمر به والابتعاد عن المعاصي والأشياء التي تغضبه. ويجب على المسلم أن يتذكر أن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أشار في حديث موجود في صحيح مسلم رقم 6561 إلى أن كل مصيبة تصيب المسلم حتى الشوكة التي يشتكيها فإن الله تعالى يغفر له من ذنوبه ويرفعه في أعلى الدرجات. فما دام المسلم صبورا لا يشكو ويطيع الله تعالى في كل مصيبة فإن الله تعالى يعطيه هذا الثواب. فلا ينبغي للمسلم أن يقلق بشأن مواجهة المصاعب، بل عليه أن يركز على القيام بذلك بدلا من ذلك. لا تحصوا النعمة في سورة البقرة الآية 264 من القرآن الكريم يحذر الله تعالى المسلمين من أن يحصوا النعمة التي يقدمونها للناس،
لأن هذا يؤدي إلى إلغاء الثواب. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. من المهم للمسلم أن يساعد الآخرين مسلمين وغير مسلمين في الخير، ولكن بعد مساعدة الآخرين لا ينبغي للمسلم أن يذكر الآخرين بأنه ساعدهم، فهذا يؤدي إلى إلغاء المكافأة. يجب على المسلمين أن يفعلوا الخير لإرضاء الله تعالى، فإذا فعل لمسلم لخير مثل مساعدة الآخرين فعليها أن يتوقع ويرجو أن يكافئها الله تعالى على ذلك. ولكن إذا أحصى المعروف الذي فعلها للآخرين فهذا يثبت أنه لم يفعلها لإرضاء الله تعالى، وبالتالي لن يحصل على مكافأة. تذكر ساعد الآخرين في الخير ولكن رجاء المكافأة من الله تعالى وليس من الناس، وإلا فإن الشخص يكون قد أضاع وقته وجهده فقط. لا تسرفوا في سورة الإسراء الآية 26 من القرآن الكريم يأمر الله تعالى المسلمين بعدم إهدار أموالهم. ولا تسرفوا في الإنفاق. الإسلام لا يعلم المسلمين أن يكونوا جشعين أو أن ينفقوا كل أموالهم، بل يجب عليهم أن يوازنوا بين الاثنين. من المهم أن ينفقوا على كل ما يحتاجه الإنسان مثل الطعام والملابس وغيرها، ولكن عند الإنفاق من المهم أن يشتري المسلم أشياء معقولة، بمعنى أن لا يكون الشيء باهظ الثمن ولا رخيصا للغاية. ولكن عندما يتعلق الأمر بالأشياء التي لا يحتاجها الإنسان فيجب على المسلم أن يشتري تلك الأشياء في المناسبات الخاصة فقط، مثل أعياد الميلاد أو عندما يتفوق الطالب في امتحانات المدرسة. ولكن حتى في هذه الحالة يجب أن يفعل ذلك من حين لآخر وليس طوال الوقت. إذا فعل المسلم هذا فسوف يجد توازنا جيدا بين الجشع والإسراف. هذا ما يعلمه الإسلام. اغفر للآخرين في سورة النور الآية 22 من القرآن الكريم يعلم الله تعالى المسلمين درسا مهما جدا. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إذا أخطأ أحد فمن المهم للمسلم أن يسامحه من أجل إرضاء الله تعالى، سواء طلب المغفرة أم لم يطلبها، وهذا من شأنه أن يجعل الله تعالى يسامح المسلم. لا أحد كامل، فكما يخطئ الشخص يخطئ الآخرون أيضا، وكما يريد المسلم أن يسامحه الله تعالى والناس فعليه أن يتعلم كيف يسامح الآخرين من أجل إرضاء الله تعالى. يجب على المسلمين أن يعاملوا الناس كما يريدون أن يعاملهم الآخرون. الأمر بسيط، إذا أراد المسلم رحمة الله تعالى فعليه أن يكون رحيما ولطيفا مع الآخرين. وقد ورد هذا في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 6655. وإذا أراد أن يغفر الله تعالى له فعليه أن يتعلم كيف يسامح الآخرين. إكرام الكبار. لقد نصح الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم ذات مرة بأن من لا يرحم الصغار ولا يحترم الكبار ليسوا من المسلمين. هذا الحديث موجود في سنن أبي داود رقم 4943. من المهم أن نكون لطفاء مع الصغار. يجب على المسلمين أن يكونوا قدوة حسنة لهم من خلال التصرف دائما بطريقة لطيفة مع الآخرين. من المهم دائما إظهار الاحترام للجميع وخاصة كبار السن، لا يهم إن كانوا مسلمين أم لا. يجب على المسلم أن يستمع إليهم ويتعلم منهم طالما أن الشيء الذي يعلمونه جيد. يظهر هذا الحديث أن المسلم الصالح لا يصلي ويصوم فقط بل يعامل جميع الناس بلطف واحترام. هذا هو المسلم الكامل. إذا كان الله سبحانه وتعالى سعيدا يعلمنا الحديث رقم 2 في كتاب الأدب المفرد للإمام البخاري طريقة جيدة لمعرفة ما إذا كان ما نفعله جيدا أم سيئا. في هذا الحديث نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن سعادة الله تعالى في سعادة الوالد، وغضب الله تعالى في غضب الوالد. لذا إذا كان المسلم غير متأكد مما إذا كان ما يفعله سيجعل الله تعالى غاضبا أم سعيدا، فعليه أن يتخيل ما إذا كان والده سيكون سعيدا أم غاضبا من سلوكه، وفي معظم الحالات سيشعر الله تعالى بنفس الطريقة.
إذا كان المسلم يعتقد أن والده سيغضب من تصرفه، فعليه التوقف عن فعله. إذا كان يعتقد بصدق أن والده سيكون سعيداً بسلوكه، فيمكنه الاستمرار في فعله. اللطف مع كل شيء في حديث موجود في صحيح الإمام البخاري الأدب المفرد رقم 378. أخبرنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن رجل أطعم كلبا عطشانا وبسبب هذا العمل الصالح غفر الله له. وأضاف النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن اللطف مع جميع المخلوقات يؤدي إلى المكافأة. من المهم أن نفهم أن الإسلام لا يريد من المسلمين فقط القيام بأعمال كبيرة مثل بناء مسجد، بل ينصح الإسلام المسلمين بالقيام بكل الأعمال الصالحة الكبيرة والصغيرة. طالما أن المسلم يقوم بعمل صالح لإرضاء الله تعالى، فسوف يكافأ عليه. وهذا يعني أن الجودة أفضل من الكمية. لذلك يجب على المسلمين دائما محاولة القيام بالأعمال الصالحة كبيرة كانت أم صغيرة، لأنهم لا يعرفون أبدا أي عمل سيجعل الله تعالى يباركهم في الدنيا والآخرة. الأمر المهم الآخر هو أنه إذا علموا الإسلام المسلمين أن يكونوا لطفاء مع الحيوانات، فلن ينصحهم أبدا بإيذاء الناس. وعلى المسلمين أن يتجاهلوا من يقول غير ذلك، وأن يتبعوا تعاليم الإسلام بالرفق بجميع الناس سواء كانوا مسلمين أو غير مسلمين. وهذه هي أخلاق المسلم الحق كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وقد ورد ذلك في حديث سنن النسائي رقم 4998. لقاء الناس في سورة المجادلة الآية 9 من القرآن الكريم، يخبر الله تعالى المسلمين أنه عندما يلتقون بالناس مثل عائلاتهم وأصدقائهم، يجب عليهم أن يقولوا ويفعلوا فقط الأشياء الجيدة التي ترضي الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى. لا ينبغي لهم أن يجتمعوا ليقولوا أو يفعلوا أشياء سيئة تغضب الله تعالى. يجب على جميع المسلمين أن يتذكروا أنه حتى لو التقوا بالناس سرا بحيث لا يعرفهم أهلهم أو يرونهم، فإن الله تعالى يراهم ويسمعهم دائما. لذلك كلما التقوا بالآخرين يجب عليهم فقط قول أو فعل الأشياء الجيدة. إن التحدث والقيام بالأشياء السيئة لا يؤدي إلا إلى المتاعب في هذه الدنيا، مثل المتاعب مع الشرطة. لن يدعمه أصدقاء الشخص إذا وقع في مشكلة مع الشرطة. سوف يهربون ويتركونه يواجه العقوبة وحده. كما أن التحدث والقيام بالأشياء السيئة يؤدي إلى المتاعب في العالم الآخر. إذا أراد المسلم أن يكون سعيدا في هذا العالم وفي الآخرة، فيجب أن يتأكد من أنه لا يتحدث ويفعل الأشياء الجيدة إلا عندما يلتقي بأشخاص آخرين مثل عائلته وأصدقائه. الاستهزاء والسب في سورة الحجرات الآية 11 من القرآن الكريم ينصح الله تعالى المسلمين بعدم الاستهزاء ببعضهم البعض أو عدم احترام بعضهم البعض أو إطلاق الألقاب السيئة على بعضهم البعض. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. لا تسخروا من الآخرين ولو على سبيل المزاح، لأن المزاح قد يتحول إلى جدية بسرعة كبيرة. هكذا تبدأ أغلب المشاجرات، وفي أغلب الأحيان عندما يسخر الناس من بعضهم البعض ينتهي بهم الأمر إلى الكذب، وهو معصية ولو على سبيل المزاح. وقد ورد في حديث للنبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه لعن من يمزح 3 مرات، وهذا الحديث موجود في جامع الترمذي رقم 2315. إن السخرية من بعض الأصدقاء قد تؤدي إلى كراهية بعضهم البعض. لا ينبغي للمسلمين أن يسيئوا إلى بعضهم البعض، وخاصة استخدام اللغة البذيئة، فهذا معصية. يجب عليهم أن يستمتعوا ويمزحون مع بعضهم البعض وهم يتحدثون بصدق فقط. هذا ما يفعله الأصدقاء الحقيقيون. وكما لا يحب المسلم أن يسيء إليه أحد، فلا ينبغي له أن يسيء إلى الآخرين. لا تعطوا بعضكم البعض ألقابا سيئة،
لأن هذا قد يؤدي أيضاً إلى الخلافات والمشاجرات، ويمكن أن يؤدي إلى كسر الصداقة بين الناس أيضاً. وبدلاً من ذلك، أطلقوا على بعضكم ألقاباً لطيفة، أو أفضل من ذلك أن تنادي باسم الشخص، فاسم المسلم جميل ويجب أن ينادى به. قوة الكلمات في سورة المؤمنون الآيات من 1 إلى 3 من القرآن الكريم، يذكر الله تعالى أهمية عدم استخدام الكلمات السيئة أو غير المفيدة. يا لقد أفلح المؤمنون والذين هم عن اللغو معرضون. إن أغلب ذنوب الإنسان سببها الكلام، ومن واجب المسلم أن يلتزم بنصيحة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وهي التي وردت في حديث صحيح مسلم رقم 176، وهي أن يقول الإنسان كلمة طيبة أو يصمت، ولا ينبغي للمسلم أن يقلد غيرها عند ما يقول له كلما سيئا أو حتى يرد عليه بكلمة سيئة، فإن هذا ليجعلها إليسئا مثل الذي قال له الكلم. من الأفضل أن يتكلم الإنسان بكلمة طيبة، فهذا يرضي الله تعالى ويحترمه الناس، وهذا يؤدي إلى الخير في الدنيا والآخرة. كما أنه من المهم أن يفكر الإنسان دائما قبل أن يتكلم، فقد يقول الإنسان شيئا سيئا فيسبب له المتاعب والندم، لذا فكر دائما قبل أن تتكلم، ولا تتكلم إلا إذا كانت الكلمات طيبة ومفيدة. رد الجميل في حديث موجود في صحيح البخاري الأدب المفرد رقم 215، يأمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين برد أي معروف يقدمه لهم الآخرون، وأقل ما يجب عليهم فعله هو شكرهم. من المهم رد الجميل، لأن هذا يظهر للآخرين أن الشخص يقدر ما فعله الشخص الآخر. الله تعالى هو رب العالمين، ولا يزال يظهر التقدير لعباده عندما يطيعونه، لذلك يجب على المسلمين إظهار التقدير للآخرين أيضاً. إذا لم يستطع المسلم أن يرد أي شيء في المقابل، فعليه على الأقل أن يشكرهم، لأن هذا جزء من حسن الخلق. إذا عامل الشخص المسلم بلطف، فيجب أن يعامله دائماً بلطف أيضاً، هذا جزء من شكرهم. حتى لو تصرف شخص ما بشكل سيء مع مسلم، فيجب أن يعامله باحترام، لأن هذا الرد الجيد يظهر التقدير لله تعالى الذي حماه من سوء التصرف. احترام المعتقدات الأخرى. سورة الأنعام الآية 108 من القرآن الكريم، تعلم المسلمين عدم إهانة تعاليم الديانات الأخرى، لأن هذا قد يؤدي إلى إهانة الله تعالى. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدو بغير علم. لا ينبغي للمسلم أن يسيء إلى تعاليم الديانات الأخرى، لأن هذا قد يؤدي إلى عدم احترامهم للإسلام، وهذا لن يؤدي إلا إلى المشاكل والكراهية داخل المجتمع. الإسلام يعلم الحب داخل المجتمع وليس الكراهية. يجب على المسلم أن يتحدث إلى الآخرين فقط بالطريقة التي يريد أن يتحدث بها الناس إليه، وإلا إذا قال مسلم شيئا سيئا لشخص ما، فسوف يقول شيئا سيئا في المقابل. إذا أساء المسلم إلى الديانات الأخرى، فلن يؤدي ذلك إلا إلى دفع الناس بعيدا عن الإسلام. أفضل طريقة لإظهار التعاليم السلمية الحقيقية للإسلام للناس هي معاملة الآخرين باحترام، لأن هذا ما يعلمه الإسلام. التنشئة الاجتماعية خارج المنزل. في حديث موجود في صحيح الإمام البخاري الأدب المفرد رقم 1149، حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من لقاء الأصدقاء وقضاء الوقت معهم في طريق عام، لكنه أضاف: إذا لم يكن لدى الناس مكان آخر يذهبون إليه، فعليهم أداء حقوق الطريق، وهذا يشمل إرشاد الناس الضالين إلى الطريق الصحيح. وهذا يعني أن الناس يجب أن يساعدوا الناس بكل طريقة ممكنة، ولا يسبب لهم أي مشكلة أو ضرر. يجب عليهم رد تحية السلام الإسلامية للآخرين، وهذا يعني أنه يجب عليهم الوفاء بالشرط الكامل لتحية السلام الإسلامية بإظهار السلام للآخرين من خلال أقوالهم وأفعالهم. يجب على الناس أن يغضوا أبصارهم عن الأشياء السيئة، وهذا يشمل التحكم في كل جزء من جسدهم حتى لا يرتكبوا المعاصي من خلال ألسنتهم وأعينهم وأذنهم.
آخر ما ينصح به الحديث هو أن ينصح الناس الآخرين بفعل الأشياء الجيدة والابتعاد عن المعاصي. ومن المهم للمسلمين أن يعملوا بهذه النصيحة كلما التقوا بأصدقائهم، خاصة عندما يقضون وقتا معا خارج المنزل. التحدث عن الآخرين في سورة النور الآية 16 من القرآن الكريم: يعلم الله تعالى المسلمين ألا يصدقوا ما يسمعونه من أخبار سيئة عن الآخرين. يا ولولا إذ سمعته قلنا ما ينالنا أن نتكلم بهذا تسوعك هذا بهتان عظيم. من الأفضل أن يتجاهل المسلم دائما الأشياء السيئة التي يسمعها عن الآخرين، لأنها في معظم الأحيان غير صحيحة. وحتى لو كانت صحيحة فلا ينبغي للمسلم أن يتحدث بها مع الآخرين، لأن هذا غيبة وهي من كبائر الذنوب. وينبغي للمسلم أن يحذر الشخص الذي يغتابه من أن يفعل ذلك، لأنه من الكبائر. وينبغي له ألا يصدق ما يقوله له النمام، ولا يحاول معرفة المزيد من المعلومات عن طريق سؤال الآخرين. وينبغي له أن يعامل الشخص الذي سمع عنه النمام باحترام، تماما كما يريد أن يعامله الناس باحترام. إن الله تعالى لا يحب النميمة. وينبغي للمسلم أن يهتم بأموره الخاصة ولا يتحدث عن الآخرين بسوء، وإلا فإن الله تعالى سيغضب عليه. الدعاء في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 3604: أخبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم المسلمين أن الله تعالى يقبل دعاء كل إنسان، إما بإعطائه ما يريد أو بحفظه له في الآخرة أو بإزالة خطاياه، ما دام ما يطلب به ليس خطيئة، وما دام لما ييأس من للدعاء. من المهم أن يسأل المسلمون الله تعالى دائما كل الخير، فهذا من سنن الأنبياء الكرام عليهم السلام. لا ينبغي للمسلم أن يطلب شيئا سيئا أبدا، فهذا خطيئة. لا ينبغي له أبدا أن ييأس إذا لم ير استجابة، فقد ضمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم الاستجابة. سيعطي الله تعالى كل شخص ما هو أفضل له، لذلك يجب على المسلم أن يثق في اختيار الله تعالى. معاملة الآخرين في حديث موجود في صحيح الإمام البخاري الأدب المفرد رقم 375: نصح النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بأن الله تعالى لا يرحم الناس الذين لا يرحمون الآخرين. من المهم أن نفهم درسا حيويا في الإسلام: ما يعطيه المرء هو ما سيحصل عليه. إذا عامل الشخص الآخرين بالرحمة واللطف، فسوف يعامله الله تعالى والناس بالرحمة واللطف. بدون هذه الرحمة من الله تعالى لا يمكنه أبدا الحصول على الأشياء الجيدة التي يرغب فيها في هذا العالم أو في الآخرة. إذا عامل المسلم الآخرين بطريقة سيئة، فسوف يعامله الله تعالى والناس أيضا بطريقة سيئة. يجب على المسلم أن يتذكر أن الإسلام يعلم الناس أن يعاملوا جميع الناس بلطف، المسلمين وغير المسلمين وحتى الحيوانات. وأفضل طريقة للقيام بذلك هي معاملة الناس بنفس الطريقة التي يريدون أن يعاملهم بها الآخرون. من علامات سوء الخلق أن يكون الإنسان ذا وجهين، فالإنسان ذا وجهين يقول لشخص ما ليجعله سعيدا، ثم يقول لشخص آخر عكس ذلك ليجعله سعيدا أيضا. يتصرفون على هذا النحو لأنهم يريدون شيئا من الآخرين مثل الصداقة، ولهذا السبب يكذبون لإرضاء الجميع. لا ينبغي للمسلم أن يتصرف على هذا النحو أبدا. هذا لا يعني أن المسلم يجب أن يزعج الناس، بل يعني أن المسلم يجب أن يقول الحقيقة والخير أو أن يصمت. لا ينبغي له أن يغير كلامه أو سلوكه لإرضاء أنواع مختلفة من الناس. الشخص ذو الوجهين سينتهي به الأمر بلا أصدقاء عندما يكتشف الناس حقيقته، وهذا ما يحدث دائما. وسيعاني هذا الشخص في العالم الآخر أيضا. لذا فمن الأفضل أن يكون صادقا دائما أو يلتزم الصمت. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. ما تعطي في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 5973: حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم من ذنب عظيم، وهو أن يسب الإنسان والديه. يحدث هذا عندما يسب المسلم والدي شخص آخر،
فيرد عليه الشخص الآخر بسب والديه، ولأنهم كانوا سبباً في إهانة والديه فسوف يلامون. من المهم أن لا يهين المسلمون الآخرين أو أحباءهم أبداً، لأن هذا لن يؤدي إلا إلى إهانتهم وإهانة أحبائهم. يجب على المسلم أن يعامل الآخرين دائماً كما يحب أن يعاملوا. إذا كان المسلم لا يريد أن يهين الناس أحباءه مثل والديه، فلا ينبغي له أن يهين الآخرين وأحبائهم. إذا تحدث المسلم بلطف وأظهر الاحترام للآخرين وأحبائهم، فسوف يتحدث الناس بلطف ويظهرون الاحترام لهم ولأحبائهم. ما يعطيه المرء هو ما يحصل عليه. الأمر بهذه البساطة.